الحمد شلون لله. احوالك؟ والله هاي الحمد يوم لله. جبت ويانا تغير جو شوي، ما يسولف، ما يحكي ويانا. هذا حالته خطرة، لازم تودي للدكتور، تودي للمستشفى. لا، ما بي شيء، بس ما يسولف ويانا. ايه، يجوز اذا تنجح يجوز تخلي لغير دولة، جوازات لازم تطلع من هسه. انت ليش تسوي سالفة تضخم؟ قلت لك ما بي شيء، بس يحكي، ما يحكي ويانا. شغلته تعبانة. اي، هاي راس مال عنده ليش صديقي دكتور وتاخذه. هو ايه، اقول لك ما يسولف ويانا، جبته هنا يغير جو وياه. هو قلت لك هاي حالته خطرة والصديق. وجه كل شيء ما بي، بس هو ما يسولف ولا يحكي يا اخوي. هو يا صديق الدكتور، لازم تاخذه. هو صديقك شنو دكتور شنو؟ اقول لك كل شيء ما بي، بس هو شوية اليوم بيسولف، ما اعرف ايش فيه، ضايج، شو فيه، ما اعرف. بس ايش فيكم؟ ادخلوا، واحد عصبي، ما ابي شيء. سمع عمك سوى الحبايه كوباية. قومنا ابوي، قومنا. عم شو سالفتك اليمن؟ اليوم اريد يسوون اعلان على هذا المنتج شيبس ماكس، منتج جديد واصلي، تمام؟ 3 2 1 اكشن. يعني سبتي؟ 3 2 1 اكشن امدي. الشباب، اليوم عندنا منتج جديد وبرخيص، شيبس ماكس. شلون جاهلكم؟ حتى مرة ماكو صديقة عنده محل، واحد شنو هم طلب فلوس، طان كرتونة جوز خذ شيبس ماكس. اخوي اخوي، cut cut cut، stop. شنو تبي؟ شنو صديقك؟ اخوي، قلنا لك سوي لنا اعلان هذا المنتج يا اخي. يا غير خلونا نكمل. اخوي، شو تكمل؟ شو تكمل اخوي؟ شيبس، قلنا لك سوي لنا اعلان وروح، لا قلنا يا لك صديقي. صديقك ولا قلنا لك كرتونة شيبس، بس هذا المنتج جديد اصلي، حتى مو ذاك عند صديقك يا اخي. يلا عادي عادي، مرة ثانية عيدين. يلا تعيد بس اخر مرة. يلا. 3 2 1 اكشن ابدي. ما بس ما قلت لكم الشيبس طيب او هالشي وكرتونه ذاك اليوم، شنو الكرتونه عليه من وزعتها، اخذتها من صديقي، وزعتها على الجوارين من هنا ومن هنا، حتى في stop stop stop. okay، شيبس راح يخلص في ايدك انت، ولسه ما سوينا اعلان على الشيبس. حطيني الشيبس. شنو السالفة؟ حتى الشيبس ما خليته رخاصه، شو دزه؟ في يوم من الايام راح الصين. يلا. او صار لك فيضان، مطرت الدنيا انا وشلون مطر وصار فيضانات. يا طيب. صار فيضانات، تجي الموجة تاخذها هيجي وترجع. قام صاحب الصديق ابو علي الحقني، ابو علي الحقني، قلت له صديق. علي ما عرفت بس. قلت له تعال بالصين، ابو علي الحقني، والزم عندي شيء بيبان بالمعمل، انا كنت اشتغل بيبان وياي هاي بالمعمل، قلت لهم سووا لهم سد، سووا لهم سد بيبان خشب، سووا لهم سد سد من هنا ومن هنا. جمعت الماي وقلت بالصيف، قلت الماي قعدت الماي وقام لهم سد. اليوم خابروني، قالوا له الله يرحم والديك، هذا صديقك كلش. عافية. كلش. عافية. عمي، ايش بيك؟ احنا حتى بس ما خليني اكمل، لو قاطعني اكمل. وقام يهوسون، قاموا يشيلون، شالون لو ياخذون الكاس، قاموا يشيلون شيء يشربون فيه. حتى هذا جانا رئيس الصين يكرمون ان يهاوسون. ما له حسن. مو يهاوسون رئيس رئيس الصين. الصين اسمه نهاوسون. شو اسمه من عمه يعرفون رئيس الصين. كلهم جماعتنا كانوا اليوم قابلتنا، رحت لامريكا الموضوع، مريت ولد صاحبي من هناك ورحنا، قال لهم احنا ما نطب وياك، وحدك روح. طبيت وحدي، تدري هناك الاحياء والمستنقعات، يعني خير النار هناك. طبيت بالمستنقع، مديت ايدي طلع تمساح ما تسوي، مديت ايدي الثانية طلعت الحية بايدي. هسه انا شو اسوي؟ ما قصده. عاش بيه؟ قاعد يمك الحية ليش لا فرصة تموت. طبيت المستنقع انا، هسه شو اسوي؟ بدي اخلص منها يعني. طبيت جبت وياي صرعها بمحل، ما اخذها وياي منها، حطها بجيبي، قلت تفيدني، واشفطت الماي كله، شفطتها طلعت لك. كان هناك خطيه ذولاك جواع، تدري هناك المملكة الجنوبية خطيه. ما عندهم. ما عندهم ياكلون، هم ياكلون تماسح، هي كل شيء ياكلون. هاجي طلعت جبت وياي بطل بنزين، بطل واحد، تدري شنو بطل؟ شنو هاي؟ بالضبط، تدري شنو بعد البطل؟ مثل ذني طلعتنا حجي، وحرقتهن ووجهتهن كذا، صار نشوي لان هذا اللي يعجبك. شفتي؟ لا انت عشان اما شبعان شارع من السود سود يعني، فشويتها اعطاني سفريات وزعت الدولة الفقراء. لا مستحيل، انا حتى خمسة ما انسى. انت ما صدق بطولات، قوم قوم قوم. اول جيل هذا.